وطني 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 الزمالك، روحي مالي، روحي مالي، نفسي بدني. في هذه الساعة لانه في موقف ضعيف، وانه كلاو الميزانيات وتيقولوا للناس تنشريو السلاح، وهما غير تيهربوا في الميزانيه، يهربوا لبنما وسويسرا ويستثمروا فيها. واساسا الحزن ديال النظام المغربي على الصحراء هو انه الصيد البحري اللي كان تيستافد منه الملك والمناجم اللي تستافد منه شركة مناجم société anonyme، واللي هي ديال الملك، واللي ورثها على فرنسا، لانها بدات تستثمر في المناجم منذ 1930 لما كنا مستعمرين. ملي خرجت فرنسا عينات الاسرة الملكية وعطاها، دخلتها معاها في الاونا، Omnium Nord Africa، ولا هاد la société nationale ديال ال investissement، ديال الاستثمارات اللي ديال الديوان الملكي ديال الملك، وقالت لهم انتم اللي غترعاوها وغتستثمروها وغتعطيوني حقي انا من المناجم. اذا هذه هي الخلاصة ديال تقريبا ديال ما يقع في الصحراء. وكنت باغي نشارك بهذه الفكرة هذه باش الناس ياخذوا فكرة ويوعاو بانه ما ينساقوش مور ديك الهاجس الوطني، راه الملك وربعته لا يهمهم التراب الوطني، يبيعوا الدار البيضاء غدا لا عطاهم فيها شي واحد الثمن. الملكية والمخزن هادو اخترقوهم في اسبانيا في الصحراء، تركتهم اسبانيا في الصحراء كما تركتهم فرنسا في المغرب ليرعوا مصالح المستعمر. هادو جزء من المستعمر وليسوا نظاما منا حنا وطني باش حنا نقولوا عليه راه عنده غيره على التراب الوطني. راه غير وهم خلقوه لكم وقراكم في التاريخ ان الصحراء كانت ديما ديالنا. قراو التاريخ ديالكم الصحيح، الصحراء ما عمرها كانت ديالنا. كان دخلوا لها السعديين وخداوها بالقوه، ودخلوا لها هادو وخداوها بالقوه، وكانت كل مرة تيضعفوا هذه الحضارات تتنفصل بشكل صريح. هذا هو الحقيقة وهذا هو الواقع، قبلها ولا ما تقبلهاش. راه حالك les commentaires الخيانة وداك الشيء والتعليقات ديالها. وطني وطني.